هاي لا هاي رجعت ورا. رجعني ليه؟ 2 هلا بال timing. السلام عليكم، جبت مقطع جديد. اليوم جايب لكم map، اليوم معي دحوم. يا هلا يا سهلا، هلا بالتقييم، هلا بالتوأم، هلا بال timing. اليوم جايب لكم map عربي من تصميم GC. وين راحت الكلمات؟ راح الكلام. المهم ال map هذا عبارة عن 5 عوالم اتوقع، في منه سهل، وفي منه سهل جدا، وفي منه متوسط، وفي صعب، في صعب جدا. فراح تشوفون الالوان وراح تعرفون بالضبط وش اللي قاعد يصير. فخلونا نبدا في اول شيء. اتوقع ان هذا باركور يعتبر سهل، اتوقع يعني ان شاء الله انه ما نطيح ونتفشل ان شاء الله. سهل والله سهل. المهم حلو حلو دحوم، حلو حلو حلو. ايش في؟ ها دحوم؟ ايه okay فشلتنا فشلتنا. ما شاف ما شاف ما شاف. يا المهم شكرا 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 لكم جميعا على الدعم، على كل شيء. ادري المفروض اني اقول في البداية، بس شكرا على الدعم، شكرا كل واحد قاعد يحط code shop، الله يسعدكم زي ما تسعدون. شكرا على اللي قاعد يرسلوا لي في انستغرام، تابعوني على انستغرام يعني بيسلون، ما بقى لي شيء على 40,000. وخلونا نكمل بسم الله. مكتوب هنا اقرا. طيب مكتوب death run. قريت ال death run هذا بس ما قريتها في ايش يسمونها؟ نفسي في نفسي. ايوه okay. تلميح بعد 5 دقائق. ابحث عن الزر. ابحث عن الزر. هذا easy ولا؟ هذا هو. اسال اسال صديقي، نسال صديقه. طقطقة هي، كل واحد يقول اسال صديقي. الله يقطع من بزرة. واحد منكم يعلمنا يا اخي. انا احس انه هنا ما ادري ليش، احس انه بشطفه بعد شوي، شطفه الاسد. هذا اتوقع. ما في شيء ما في شيء ما في شيء ما في شيء. دحوم اخبارك؟ الحمد لله بخير، شو اخبارك؟ انا قاعد ادور ما ادري. 5 دقائق. ما في شيء هنا. اي ما لقيت ولا شيء. خلينا نساله مرة ثانية. يقول اسال صديقي. والله ما في شيء ولا شيء. ولا شيء. شو الحل؟ كراسي؟ والله ما في شيء. كراسي ما فيها شيء. ها هذا هو. الو في ال shoes اللي في هذا اول رف. What مخفي مخفي ترى. Yep جوا، يعني لازم يطلع لك كلمة الزر. يمين درب الغانمين. هذه كبتنا يمين درب الغانمين. ما في اي غانمين، مسكر. هنا مسكر. Okay ما في اللي صار درب السالفة. Okay النص بعدين. يا رب يا كريم. الى مرحلة قتل البوتات. ها؟ ايه عديت مرحلة انت؟ Yep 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 yep. قف هنا قف هنا بسرعة بسرعة، تعال تعال تعال. اوي رسبنون. انا حوصل لك. انا مت. انا مت. خشيت خشيت خشيت. ما ترس مني فين ال bot حبيبي. يلا انا بحترك في الباركور. ها اسمع رسبنون على طول. Yep اول ما توصل ال bouncer شوف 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 اقتل اقتلهم اقتلهم سريع، كلهم هدات، ونط على ال bouncer على طول بيوديك العالم الثاني على طول اللي انا فيه. ايوه شوفني انتظرك. ها ماخذ مسدس. Yep okay. الحين هذه نعيد مرة ثانية نفس الاشياء مرة ثانية، فهمت؟ Yep yep في عوالم مختلفة. اللي قبل شوي يعتبر اسهل شيء، هذا الحين اصعب منه يعتبر سهل، بس انه تلميح زر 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 زر. Okay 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 احس انه بنلقاه اسرع ذا ولا؟ ما اتوقع، بس الحين عرفنا كيف يزبل الاشياء. Okay انا احس انه فوقها يعني يدور داخل الاشياء هالمرة. لا ال key light حقته هذا هو. شفت الديناصور الابيض، الديناصور اللي على اليمين، هم في الكبير هذا وفي اللي وراه، في اللي على اليمين. أيوة في يده في يده اللي على اليمين اللي يعتبر اخضر. يا اخي وش حاطه داخل يده؟ بس اهم شيء انك قفطت، قلت لك بلقاه على طول. طيب انه تو okay والله يمين كثير. يمين 6. والله احس انه غلط، بس okay خلينا نلحق. يا ويلك ان كان غلط حبيبي. Easy. هرب من قال لي اهرب من البوتات يقطع شكله. ما قال اذبحنا، قال اهرب. اي مكان ذا؟ معلق معلق اللي في النص. اللي في النص مات. بس راح هنا. ايوه أبو. والله ودانا على طول. اتوقع ما اخذت checkpoint، برجع اخذها. اي والله ما اخذتها. انا خذيتها. Okay الحين okay لازم اهدي لازم اهدي. ليش مستعجل؟ ترى مو بنطق كاملة. Okay مو بنطق كاملة. ما اعرف ما اعرف مو نطه كاملة ما اعرف. Yep متعود على كذا. يا الله يبغى نطات خفيفة، يبغى نطات على جنب كذا. السهل ما عرفنا نسويه ليه؟ إيه وش اهدي ولا استعجل ما عرفنا. هد هد هد. بتطيح. اوه death run. okay death run. ها what هذا شلون؟ شوفوا يا الله كنا صعبة ذي يا صديق. okay يمدينا اوقف. حلو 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 نسيح يعني صح؟ okay الحمد لله سويتها صح عليك. بسرعة بسرعة عندي زر عندي زر. دم الغباء. روح روح دور روح. okay بدور لحالي انا ودي اني ما وطيت على هذا المكان. اذا لقيت لا توطى. okay خشب انه هنا ما ادري ليش والله ما في شيء. اللوح في اللوح صدقني في اللوح ما في شيء في اللوح. هذا هو والله اني واقف قدامه قاعد طالعه اقول هو ولا مو هو. وينه؟ شوفه البراده. اوه يمين. يقطع ام الحواله. طيب ساتر. هنا هنا تعال نص صدقني يمين. اتوقع كلها تودي ترى كل الطرق تؤدي الى روما. مقفل صح؟ لا لا في فتحه عندي. تعال هذا وش هذا؟ بعيد من جديد ولا مسدود الطريق؟ اتوقع انه مسدود هالمرة. الوضع يلحس المخ شوي. اكثر من طريق. تعال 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 عندي ثلاث طرق انا. okay يا رب هذا صح. لا رجعنا في طريق. رجعنا هذا البداية. خلنا يسار مرة خلنا نجرب يسار مرة. okay ها بشر لقيت؟ لا يجربون واحدة واحدة تقريبا. اوه هنا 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 تعال يسار يسار مرة. ها قاعد تشوفني الخريطة؟ يسار لاخذ الطريق بعدين بيلفك بيمين غصب بعدين يسار يسار. ترى من البوتات خف هنا يسار جديدة. شوف انا على اليمين وانت على اليسار. ها يمين يسار. الله العظيم. لا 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 ادخل سريع. اي خرشني ذا. اظهار الباركور. حط الباركور و اتوقع ثواني. راح راح. okay okay طيب لا حلو. طيب روح روح روح. انت تحفظ مكانه بس ترى. ما عليك حافظ مكانه انا. انت ما عندك زر؟ لا. GG اضغط وروح. okay لا حلو. لا ليش مستعجل؟ ما راح تروح. باقي ثانية. اوف الحمد لله. هذا الحين يعتبر متوسط ترى اتوقع. yep. ساتر. لا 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 جبتها. حلو اللي بعدها نطة عادية نطة عادية. ترجمة عندنا اصلا. اوه لازم السرعة ما تروح. اما راحت اي والله. يا ساتر. هذا يا رجل. اي اي رجعت ورا. رجعني ليه؟ سوي respawn سوي respawn. اوه انت اخذت checkpoint. ليش رجعني ليش؟ عشان طحت ورا يعني؟ yep وراك. هاي دحوم دحوم. حلو دحوم علق. okay الحمد لله جبتها. وش الزر؟ كذا دحوم فصل عليه. والله شكله بيروح الوقت. الو اقدر اكمل؟ طيب بسرعة بسرعة باقي دقيقة. لك زر بسرعة. yep النار ما فيها شيء. هذا اول شيء فكرت فيه. قوارب دورت اللي عندي ما فيها شيء. زبدة ما في شيء ابدا. اوه السمكة فوق. هذا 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 هو. وين؟ هنا شوف ما ادري وين. تعال هنا هذا شوف تحت تحت. يا ساتر ليش مخفي كذا؟ على الاقل اوضح الزر. احا وش هذا؟ ساتر انا بروح من هنا. متاهه وافخاخ what. هاي تموتك الظاهر ولا؟ ايه اكيد. ها؟ خطأ علي الحين. خطأ علي اللي رحت معه انا اللي سيده. okay. بعدين هناك ثانية. اتوقع اني حليتها ان شاء الله يعني. والله يا ابو زيد كانك ما غزيت اتوقع. شكلك مقفل. لا لا هنا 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 لما راحت بوتات. بت. قلت لك تعال تعال. تعال تعال يبغالي فزع انا. روح روح انا بذبح اللي وراك. اوه في واحد فوق. امشي تحت، ليش ترقع؟ لا تكفى، طقوني. ضغطت، طحت على طول. اول ما ترس بنوقف. ها okay. يمين يمين يمين. رحت سيده. هذا اتوقع اصعب شيء صح؟ اخر مرحلة. يا انه اصعب شيء يا انه اللي قبل الخير. اللي قبل شوي ايش كان لونه؟ نسيت. اذكر في شيء بنفسجي بس ما ادري كان اللي قبل شوي ولا اللي قبله. اتوقع نطلع على ذي على طول، بعدين على طول يسار. اوه death run. ها شلون؟ ما ادري توقف تتدمج ايش في؟ طيب بسرعة يا اخي شلون؟ شوف والله العظيم انه يطيحني مع اني ضغطت S، اقسم بالله. ما اوصل، ما توصل. اوه في تلميح. skip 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 عشان اجي معك. زر يبين يعني غلط. هنا زر يبين يعني غلط صح؟ اضغط عليه. يعني لازم ما يبين. حلو. والله قاعد تضحك علي انا. اتوقع انه لازم نضغط كل الازرار عشان يفتح لنا ذا. ما دخل هسه مع الخس. اي والله يا اخي احساس الام، احساس الام. تعال. انا ما شفت الخس ذا، وين؟ اخر خسه. okay. طيب ليش حاط لنا هذه اصلا؟ اوه هنا يرجعني. okay مو بهذه الطريقة يعني. ايه متاهة بالريوس دحوم، متاهة على جنب. ها لا تناظر قدام ابد. وش اللي يرجعك طيب؟ هو اذا شفت قدام يرجعك. يا اخي انا شوف شوف شوف، لازم اشيل اول ناس اللي قدام. يا رجال رسنوه والله، بس بعد فترة. والله ليزرني، والله ليزروني اقسم بالله. لازم نمشي مع بعض. تدري ليش طلقوني؟ يشوفونا ترى. دقيقة دقيقة. كل شوي سمك. ها يلا يلا خلينا نمشي خلينا نمشي خلينا نمشي. حطيت هدات يسارنا على طول. ها okay باقي واحد، باقي دور رابع. والله لا بعيدين بعيدين. طعم الازعاج. هنا هنا تعال. يا ساتر ازعاج. عود GG. اقسم بالله المرحلة الاخيرة مزعجة مرة. خلصنا ال map الحمد لله 39 دقيقة تقريبا. عموما بس هاي كان مقطع اليوم. ال map ممتع بس لو التصميم حقه يكون افضل من كذا. التصميم بدائي جدا بس انه يعتبر افكاره كويسة. مرحلة البوتات هذه المزعجة بس انه بنفس الوقت تعتبر ها حليوه. عشان نشوف ال map من فوق. هذا هو حاط GC. okay يمكن هذا ال map قديم ولا تهيألي ما ادري. المهم بس هاي كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. يا ليت ما تنسون زر ال like واشتركوا في القناة اذا كنتم مو مشتركين. شكرا منتسبين على فئتين، طلع لكم اخر المقطع باذن الله. قناة دحوم بال description، code map بال description اللي يبغى يلعبه. شكرا لكم جميعا، اشوفكم على خير، سلام.